السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بأحسن صحة وأحسن حال. ان شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة الكشري المصري. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معنا حلة اهي على النار حاطين فيها شوية مية بتغلي، ومعنا طاسة اهي حاطين فيها الزيت اللي هنحمر فيه البصل. معنا البصل اهو مقطعينه جوانح بالطريقة ديت اهي، قطعية تكون رقيقة. لو بنت بتقطعيه على ايدكي مش فيه، ممكن تقطعيه على قطعه شيبسي اللي هي السكينه اللي بتقطع الشيبسي. البصله معنا اهي تكون مغسوله وناشفه كويس. نحط معلقه كبيره من النشا، نعلي النار على الزيت، ومعلقه كبيره اهي من الدقيق عشان يخلي البصله بتاعتنا ناشفه معانا اهو. هنقلب البصله في قلب النشا في قلب الدقيق اهي يا دوب تشمع في قلب الدقيق وقلب النشا اهي. معنا البصله الزيت اهو بيسخن اهو، والميه معنا اهي بدها تغلي اهي للحمص. معنا الحمص اهو نقعينه معانا اهو هنصفي الميه بتاعته، بتنقعيه من قبلها ب3 4 ساعات في شويه ميه مغليين اهو عشان يسهل معك عمليه السوى، لانه بياخد نار كتير. تصفي الميه بتاعته وتغسليه مرتين 3 اهو. الحمص بتاعنا اهو بعد ما غسلناه اهو مرتين 3 اهو. الزيت بتاعنا اهو بنجرح اهو على النار اهو. طبعا يا حبايب قلبي اهو الزيت بتاعنا اهو بعد ما اختبرناه ببصلايه اهو لقيناه احمر سخن معانا اهو. هننزل بالبصل بتاعنا اهو، نحاول نخليه بعيد عن بعضه اهو. البصل بتاعنا اهو عشان نديله شويه زيت يكون حلوين كده. الزيت دي مش بلاجي هنعمل بيه الكشري كلياته اهو، مش هنرمي منه حاجه. والميه بتاعتنا هي ابتدت تغلي اهي، داخله على غليان اهي. هننزل بالحمص بتاعنا اهو اللي منقوع مغسول كويس اهو. هنحط له شويه ملح مش اكتر من كده اهو، نص معلقه ملح اهو. وهنسيبه يستوي مع بعضه. ومعنا البصله اهي تستوي على النار اهي، بتاخد لون على النار. طبعا اهو يا حبيبي قلبي اهو بعد ما البصل بتاعنا اهو ابتدى يتلون اهو ياخد معانا اهو. هنبدا نطلعه اهو في المصفى اهو عشان نصفي اي زيت فيها اهو. بعد ما خد اللون بتاعنا ده اهو هنطلعه على مناديل مطبخ اهو عشان يتصفى. طبعا وهي حبايب قلبي بعد ما خلصنا البصل بتاعنا اهو التحمير اهو خد اللون اللي هو الذهبي الغامق ده اهو، ناشف اهو زي الورد اهو سامعينه اهو. وكل ما بتسيبيه كل ما بينشف اكتر. معنا اهو ومعنا الحمص اهو داخل في سوا اهو بيغلي على النار اهو عشان انا نقعيه من قبلها بساعتين 3. لو عايز تنقعيه حابه انت تنقعيه من قبلها بالليل بتنقعيه. هنبدأ الاول نعمل الصلصة بتاعتنا اهوت بالزيت اللي احنا محمرين فيه البصل. هناخد منه شوية اهو، لو نزل فيه هري بصل عادي مش تقلقي اهو. بيطعم معك الصلصة. هنبدأ نعمل الصلصة عشان الطماطم بتاعتنا مش متسابكة
فهنسيبها تستوي كده براحتها كده على النار اهو. طبعا الزيت بتاعنا سخن. هنجيب معلقتين كبار من الثوم اهو، ننزل بيهم اهو على الزيت بتاعنا اهو. معلقتين كبار من الثوم اهوت مهروسين كويس اهو. عايزاه دي يتلون بس ياخد اللون الاصفر اللي هو الذهبي فاتح، مش عايزاه ياخد لون غامق معايا ولا حاجه اهو. زي ما قلنا الزيت بتاعنا بتاع البصل هنستخدمه في الكشري كلياته، مش هنستخدم زيت غيره اهو يا حبايبي. خد اللون دي معايا اهو. هننزل عليها بشفشف طماطم اهو. وهنحط البهار بتاعنا. الكشري بتاعنا مش بيحب بهار كتير اهي. معلقه من الملح ونص معلقه من الكمون، ده البهار بتاعنا اهو، ونص معلقه من الكزبره. ده البهار بتاعنا اهو. هنركن الصلصه بتاعتنا تستوي على العين اللي ورا عشان نارها هاديه شويه مع نفسيها كده، على بال ما احنا نخلص باقي مكونات الكشري معانا. نعمل الكشري بتاعنا بطريقه سهله وبسيطه. هنجيب حله اهي على النار اهي عشان المكرونه بتاعتنا اهي. هنحط فيها شويه ملح هنحط شويه زيت، بس الزيت دي نظيف مش زيت البصل، هي دي الوحيده اللي هنحط لها معلقتين بس زيت يكونوا نظيف، عشان زيت البصل لو استعملناه في سلقه المكرونه هيمرر المكرونه معانا. فاحنا هنحط معلقتين بس زيت نضاف، وهنرجع تاني ونستعمل برضو الزيت بتاع البصل برضو، هو دي بس اللي هنحط له كده. معانا الحمص بتاعنا اهو متسلق اهو. هنجيب الصلصه اهي على القليه. الحمص بتاعنا اهو هنصفيه من السلق اهو. مش خد معنا سلقان حاجه عشان نقعاه من قبليها بساعتين 3 ونقعاه في ميه بتغلي. ممكن تنقعيه من قبلها بالليل في ميه بارده عادي، او تنقعيه قبلها بساعتين 3 في شويه ميه بيغلوا اهو. سيبيه يتصفى اهو. معنا حله اهي فيها شويه زيت من بتاع الكشري اهو، من بتاع البصل. هنولع عليه. معنا حله اهي على النار اهي فيها شويه زيت اهي. هنحطها اهي ونسيبها. ايوه عشان ننزليها من شويه اهو. لما الزيت يسخن معانا اهو هنغسل الرز اهو. ده رز مصري عادي اهو، جايبينه منجينه اهو. هنغسله كويس اهو. طبعا اهو يا حبيبي معانا الزيت انجدح معانا اهو. هننزل بنص كيس من الشعريه اهو.
اهوت هننزل بيه عشان يتحمر في قلب الزيت اهوت. هنزود كمان شويه زيت عشان نحسن الزيت بتاعنا شويه خالص اهو. خلاص كده اهو عشان يكفي الرز والعدس اللي لسه هيتحط عليه. معنا ميه المكرونه اهي ابتدت تغلى اهي، تروح منها اهي، اغطي عليها واسيبها لغايه لما تغلي. طبعا اهي يا حبايبي قلبي بعد ما الشعريه بتاعتنا هي خدت لون اهي، هننزل بالرز بتاعنا اهو اللي احنا غسلينه مع بعض اهو ومتنجم ومغسول كويس اهو اهو. ننزل معانا اهو على الشعريه اهو نتشوحهم مع بعض اهو. طبعا احنا غسلين العدس بتاعنا برده كويس، بس نرجعينه من قبلها بساعتين 3 مع بعض، غسلين وراجعينه. نقعته الاول في شويه ميه سخنه وبعد كده سبته منجوع حوالي ساعتين 3 وبعد كده صفيته وغسلته كويس. برده هو جاهز معانا اهو. بعد ما ندي الرز شويه تشويحتين 3 اهو على النار، هنزل بالعدس بتاعنا اهو. معانا ميه المكرونه اهي، معنا الميه هي بتاعت المكرونه اهي، غلط معنا برضه اهي. هنزل بالمكرونه اللي هي الصغيره دي اهي عشان العجينه بتاعتنا سميكه شويه. هنزل بيها قبل المكرونه الاسباجيتي الدقيقه، هسيبها تكون حوالي دقيقه كده في الميه، وبعد كده هبنزل بالمكرونه الاسباجيتي عشان دي العجينه بتاعتها سميكه شويه فبتاخد نار شويه عندي. ومعنا الرز بتاعنا اهو بالشوك مع الشعريه اهو. عايزاه يتحمص شويه في قلب الزيت اهو. وادي الهبس بتاعنا اهوت اللي كان منقوع اهوت ومغسول كويس اهو اهوت. معنا العدس بتاعنا اهو نقعه بميه سخنه وسبته منقوع حوالي ساعه، وبعد كده غسلته وصفيته كويس. لو انت مش يعني حابه انت تعمليه من قبلها باجي بدري بتسيبيه منقوع ساعتين 3 ميه بارده عادي اهو. كلها تشويحه في قلب بعض اهو. والعدس هيستوي مع الرز مع الشعريه كلها مع بعض لانه منقوع زي ما قلنا بميه سخنه. المكرونه بتاعتنا هي بنكون اهي نشوحها مع بعض شويه. اهو هننزل عليهم بالميه السخنه اهو.
يعني مش عايزه الميه تبقى كتير عليها، علشان العدس بتاعنا منقوع في ميه وشارب ميه، فهينزل الميه بتاعته اهوت. معلقه من الملح الحاج بتاعنا اهوت. هنحط نص معلقه من الكمون. هو ده البهار بتاعنا اهوت للكشري اهو، زي ما احنا شايفين اهوت. الرز بتاعنا كله ظاهر اهوت من الجهد اهو، عشان زي ما قلنا العدس بتاعنا مش شرب الميه، فهو هينزل الميه اللي هو شربها ديت عشان مش يكون معانا الرز معجن اهو يا حبايب قلبي. هسيبه يتشرب وانا بعد كده على النار هاديه خالص اهو، بيفور كل جهته من جميع الجهات اهو، وهغطيه واسيبه. وادي الشعريه بتاعتنا، المكرونه بتاعتنا الصغيره خدت كورتين 3 اهي، هنزل عليها بالمكرونه الاسباجيتي اهي. اهي المكرونه الاسباجيتي بتاعتنا اهي، هكسرها على 3 اجزاء اهي، 3 اكلات، لان هي هتتاكل بالمعلقه مش بالشوكه. يبقى معنا كيس مكرونه اهو اهي، ثلاث اكلات اهي علشان انت هتاكلها بالمعلقه مش بالشوكه، مش عايزاها تكون طويله قوي اهي. وهسيبها تستوي مع بعضيها. والرز معنا اهو بيتشرب على النار اهوت، هنقله على نار واطيه ونشوف هنعمل ايه مع بعض. المكرونه بتاعتنا اهي انسلقت معنا اهي، هنصفيها وهي بمصفى نفتح عليها اللي هي السجع اهي، هناكلها هي طبعا احنا سايبينها يعني مستويه بنسبه حوالي 95%. 5% هي هتحن على نفسها كده مع نفسها كده، وهتكمل مع بعضيها سواها. المكرونه بتاعتنا اهي فلفله اهي زي الورده اهي هنسيبها تتصفى اهي كويس. على بال ما تتصفى تعالى نشوف هنعمل ايه مع بعض. هنجيب طاسه اهي على النار اهي، هنجيب برضو شويه زيت اللي بتاع الكشري عشان نعمل الصلصه، نعمل الشطه بتاعتنا اهو. طبعا على بال ما الزيت بتاعنا يسخن هنعمل الدجه بتاعتنا اللي هي بالثوم بتاعت الكشري. معنا شويه ميه سخنين اهم، حوالي مجين ميه، هننزل عليهم بحوالي مج من الخل اهو، عشان مش هتكون الدجه بتاعتنا مركزه ومش هينفع ناكلها، هي مركزه مش هينفع نحطها على الكشري. هنجيب معلقه كبيره من الثوم اهي مهروسه كويس اهي، والبهار بتاعنا لو انت حابه ان انت تعمليها على البارد، يعني حابه ان انت تضيفي الميه مش هتكون سخنه، دي تبقى ترجع لراحتك اهي. ومعنا البهار بتاعنا اهو، معلقه من الكزبره ومعلقه من الكمون اهي، ده البهار بتاعنا. الكشري بتاعنا مش محتاج بهار كتير. ومعنا عصير ليمونتين اهو عشان يدي المزازه اللي هي في الدجه اهي بنقلبها كويس
طبعا الحليب انت بتضيفيه وتتحكمي فيه اهو. نجيب شويه ملح اهو عشان تظبط الحدق بتاعنا. هنجيب معلقتين صغيرين خالص من الصلصه بتاعتنا اهي، معلقتين صغيرين خالص اهو، بس تغير لونها بس مش اكتر اهو. البكه بتاعتنا اهي بتاعت الكشري اهي اللي بنجيبها من المحلات اهيت اهو. نجدح معنا اهو. هنعمل الشطه بتاعتنا اللي هي بالزيت اهيت. يفضل ان انت ما تعمليها تكوني لابسه ماسك ولا حاجه عشان الريحه، بس عشان الناس بتتحسس من الحر وكده، من الحاجه الحاره اهي. خلي الزيت بتاعها كتير شويه عشان دي اللي انت بتشوفيها في المحلات، دي اللي هي الشطه اللي هي بتبقى حاره، يبقى الزيت بتاعها كتير شويه اهو. بس الباكت اهوت، وادي الشطه بتاعتنا اهي. المكرونه بتاعتنا اهي حطيتها في حله تانية اهي على النار اهي. بعد ما صفيتها كويس هحط لها شويه الزيت اللي هم الفاضلين من الكشري اهو، اللي فاضلين من البصله، من تحمير البصل اهو اهوت. شلت اي رواسب فيها اهي. هولع عليها النار، اسيبها على نار هاديه خالص اهي مع نفسها بس تشرب مع نفسها. وادي الشطه بتاعتنا اهي بعد ما كده تغلى اهي، تحمص مع الزيت تيجي بعديها كده اهي. ابتدت تعمل فقاعات معانا اهي. وادي الرز بتاعنا اهو استوى معانا اهو اهوت. الرز بتاعنا مفلفل اهو زي الورد اهو، واستوى معانا اهو اهو. عشان كده بقولكي الماده السائله بتاعت الرز حاولي ان انتي تقلليها اهوت اهو. هنجيب الرز بتاعنا اهو لورا اهو. هنجيب الصلصه بتاعتنا اهي عشان نزودها شويه ميه. وادي الشطه بتاعتنا اهي. هننزل عليها بكبشه اهي. هنزل عليها بكبشه من الدجه اهي بتاعتنا اهي، شويه الكشري اهي. فيها الخل وفيها الثوم وفيها كل حاجه اهي، مش محتاجه حاجه اهي. هننزل عليها كمان شويه من شويه من الصلصه اللي احنا لسه عاملينها ديت برضه اهي. هننزل بشويه منها اهي اهي اهي. طبعا الكبشه بتاعتنا دي نغسلها كويس عشان مش هنحطها في او نستعمل واحده غيرها، عشان مش هنحطها في قلب الصلصه، عشان مش هنحرر الصلصه معانا كلها. دي اللي حابب يحطها اهي اهي. وهنسيبها تاخد غلوه بس مع نفسيها اهي. المكرونه بتاعتنا اهي حاطينها على النار تتشرب. هنضيف لها رشه بسيطه من الكمون اهي، ولقيتها ناقصه ملح، عايزه رشه بسيطه خالص من الملح اهي. ودي كله هيدوب مع السخونيه يعني مش تجلجي يعني
اهي اهي، حط عليها شرب مع نفسها اهي. ودي الشطه بتاعتنا اهي. زي ما شفنا مع بعض اهو الرز استوى اهوت معنا اهو، ومفلفل اهو زي الورد اهو، مش في اي حاجه خالص اهو. وده الصلصه بتاعتنا اهيت خلصت اهيت معنا اهيت. وادي المكرونه بتاعتنا اهيت، وادي الشطه بتاعتنا اهي اهي زي ما بتشوفوها اهيت في المحلات اهي اهي، والزيت بتاعها اهي اهي كده. الكشري بتاعنا خلص كله اهو معانا اهو. وادي الحمص بتاعنا اهو بعد ما صفيناه وغسلناه كويس اهو يا حبايبي. هنغرف مع بعض اهو مع بعض الرز الاول اهو. الرز بتاعنا اهوت مفلفل وزي الورد اهو اهوت. المكرونه بتاعتنا اهيت اهو. الحمص بتاعنا اهو لو حابه ان انت مثلا تتخطي الحمص ده خالص وتجيبي الحمص اللي هو المعلبات بتجيبيه جاهز وبتحطيه على طول اهو. الصلصه بتاعتنا اهي اهي. ترجعها كده عشان تيجي في الاتجاهات كلها. ادي شويه دجه اهو اللي حابب اهي. هو ده البصل اللي عملناه مع بعض اهو اهو يا حبيبي. ودي الشطه بتاعتنا اهي. اللي حابب يحط هنا هنحط حاجه بسيطه خالص اهي عشان ايه للاطفال وكده اهو. طبق الكشري بتاعنا اهوت عملتيه في البيت اهوت وبايديكي وزي المحلات بالظبط اهوت وباقل التكاليف. طبعا مش هنقول في حاجه موفره دلوقتي طبعا، بس ادينا بنحاول على قد ما نقدر بنوفر، بنحاول على قد ما نقدر نعمل اكل اقتصادي في البيت فهوت. فاتمنى ان شاء الله تجربوه، اتمنى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مع سر المطبخ معنا.